شنو اليوم شيخي العزيز؟ سوينا لكم تخفيضات بمناسبة افتتاح فرع ليث العبيدي في الموصل. تفليش الاسعار، حج ذيك الاسعار راحت، انساها. اسعار جو البلاش، تدور كل السوق وترجع. تفتح القبق شيخي العزيز، تشحنها السيارة، شوف تنشحن منه، تقوم الصبح تلقاها مشحونة كامل، تاخذها وتطلع. Four Think Friday 2025، 0 كيلومتر حجي، من تشحنها full تمشيك 410 كيلومتر. تعالوا خلينا نشوف دواخل السيارة. كشنات جلد، سقف بانوراما بالكامل، شاشة digital متصل، تحكمات steering. سيارة كلش حلوة ما شاء الله، بدون محرك شيخي العزيز. تبريد خلفي، لامبورجيني، backlight LED. Friday، سيارة كلش حلوة ولونها حلو، تشحنها وتتوكل. 188 horse power، سعرها صار 26 مليون و900، تاخذها وتتوكل حجي. 0 كيلومتر، مرقمة جاهزة، شاملة اللوحات، شغل واطلع دكتور. 6 سنوات ضمان، شو تريد بعد؟